الله يعطيك الصحة على هذا الكلام وعلى المحاضرة. هي من مواليد مدينة وجدة حاضرة المغرب الشرقي. حلت بالبيضاء منذ أكثر من 19 سنة للسير في دروب الإعلام، إعلامية وإدارية سابقة بالإدارة الوطنية لعين الشق الدار البيضاء. كان لها برنامج يهتم بقضايا الطفل والطفولة، بث على أمواج الأثير لسنوات، مسؤولة على العلاقات العامة سابقا بالجريدة اليومية الناس، مسؤولة على العلاقات العامة بالمجلة الفنية الورقية والموقع الإلكتروني، لها كتابات صحفية في العديد من المجلات الوطنية والعربية والجرائد الوطنية والمحلية والجرائد الإلكترونية. مديرة العلاقات العامة بالجريدة الإلكترونية بطبريس، عضو شرفي بالاتحاد الوطني للزجل، المشرفة العامة لرابطة المبدعين العرب، المنسق العام الوطني لجمعية أدباء النهضة بقلعة السراغنة. تلاحق الحرف والكلمة الجميلة أينما حل وارتحل، لا تشكو تعبا ولا مللا. شاركت في عدة ملتقيات شعرية وأدبية بصفتها الإعلامية والشاعرة، والخلاصة الأهم أنها والحرف الجميل عاشقان بامتياز وإخلاص وبدون منافس. إنها الأستاذة لميا بوشيش التي لها ديوان قيد الطبع تحت عنوان شذرات الخريف. دام لك التألق إعلاميتنا وكانت الأستاذة لميا. اسمح لي راه لك عرفت لميا قبل ما تقولها لي. السلام عليكم. مساء الخير، أهلا بكم. تحية ود ومحبة، تحية خالصة أيها الحضور الكريم. نحن هنا بمناسبة المهرجان الأول لشبكة مبادرة القراءة للجميع ببن حمد، والذي ينظم تحت شعار القراءة في صميم الفعل الثقافي. تحية مملوءة بالود والمحبة، تفوح جوانبها رائحة الشوق، فالفرحة تطرب قلبي الذي يخفق لكم بكل الأهازيج الوجدانية. أتمنى أن تواجدي بين ظهرانيكم أهل بن حمد يملأ المكان بشدى العبير، فنسمات وجودي بينكم تشع بهجة وسعادة. أقف هنا احتراما للمجهودات التي ما فتئتم تبذلونها كل واحد منكم من مكانه في خدمة الثقافة والفكر، لنعلي الحرف الجميل الصادق الهادف الملتزم بقضايانا وهمومنا. أعتقد أن الثقافة بمفهومها الواسع ما كانت لتقوم قائمتها لولا هذه التلقائية وهذا التلاحم وهذه العفوية الصادقة، وأسطر عليها الصادقة التي تكون وراء خلق الحدث العظيم. هو الفعل الذي يترجم السلوك الجمعوي الذي ينهض بالثقافة حتى لا تضمحل ولا تنقرض هذه السلالة. باقة من الشكر أزفها لكل الشعراء والشواعر الذين أشرفوا الآن بالحضور وسطهم في هذه الخيمة الشعرية الشاعرية، وأعتقد أن صدق المشاعر سيذكرنا مهما طال العمر بنا، فما أحوجنا لهذه اللمة. شكرا لكم. جرحنا العميق أحبتي، غزة فلسطين. غزة لغزة الفرحة والنشيد، لغزة الفرحة والنشيد، لغزة الشدى والعطر والعيد، وجدائل من حرير تزف في عرسها قوافل الشهداء، ويولد من فجرها النصر الوليد. لغزة صوت الأم والألم وصرخة صداها يدق عربا
أصاب آذانها الصمم. لغزة العنفوان والمجد والحنين شوقا للانعتاق والحرية، وفجر وليد يكتب التاريخ من جديد يعيد صياغة حروف الأبجدية. غزة افضحي كل من تحرش بعروس تزف للشهيد. غزة صفعة لكل مجاهد مغرور نام قرير العين في حضن زوجة بعد أن صلى العيد وعاد ليتعطر بعطر فاح من الشهيد. غزة هدية كل طفل غنى لأمه أنشودة الوداع وراح مع الأتراب يبتغي كراسة وقسما، لكن الصواريخ المجنونة الهوجاء دكت المدرسة واستشهد المعلم. سيكتبون على الجدران ليست لنا عطلة لنا قضية. سيكتبون على الجدران ليست لنا عطلة لنا قضية. غزة أدخلتنا التاريخ من جديد. غزة كشفت كل خانع، أزاحت كل خائن، ومزبلة التاريخ امتلأت وتقول هل من مزيد. ما بقي لنا الوقت للاحتجاج، فليخسأ كل من خان الوصية، كل من ساوم وباع القضية. غزة نخيلها ممتد العروق لا يقتلع، والجردان العابرون سيجرفهم الطوفان المقاومة. لا تراجع لا استسلام لا مساومة، لا تراجع لا استسلام لا مساومة. دم الشهيد يتعالى يصدح. تعيش غزة يموت الأغبياء تبا للطغاة ويخلد الشهداء. تعيش غزة حرة أبية. وبما أننا ما زلنا على مشارف عيد العرش المجيد، عيد تربع صاحب الجلالة نصره الله على عرش أصلافه الميامين، أتمنى من هذا المنبر من مدينة بن حمد التي أشرف بتواجدي بها لأول مرة وأنا جد سعيدة أن أهدي هذه الحروف إلى سيدي ومولاي صاحب الجلالة الملك محمد السادس. وطني لأجلك هي هذه الرسالة، عشقا وفاء وحبا حتى التمالة. أنا قربان على ثراك يروي عروقك سلما وإن دعوتني قتالا. وطني وأنت تزهو بالعيدين أجدد بيعتي لصاحب الجلالة. تبسمت الورود فرحة وخفقت الرايات في الأعالي رمزا أخضر وأحمر. تزف الحرية نسيما تشدو الفرحة والمجد نغمات. هو السادس في دوحة الأمجاد، فارس جهرا على إيقاع زغرودة النساء. لألأ النجم في عينيك وطني، حفيد من أشرقت صورته في القمر. ليزهر الورد في قلبك وفيك يرفل الظل تحت يانعات الشجر. ها هو ذا حبي لك هي تلك الرسالة. ولأني منك يا وطني أجدد بيعتي لسليل دوحة الملوك للشريف ابن الأشراف. أجدد بيعتي لسليل دوحة الملوك للشريف ابن الأشراف لأمير المؤمنين محمد السادس نصره الله. إن سمحتوا لي
أريد أن أتلو قصيدة. هل مللتم مني؟ صدقا مللت أنسحب. نحن الشعراء هكذا نعشق الحرف، ولما نرى ابتسامة وجوهكم الجميلة تتأجج مشاعرنا. رفقا بي لا تبالغ، رفقا بي إنك عربي، عيناك شفتاك حاجبك الخنجري، مهما تكلمت بكل اللغات لا ألومك، وسأظل أعشقك حبيبي لأنك عربي لا تراوغ. لم تذنب حين تركت غزة، لم تخطئ حين سلمت بالقدس، لم تذنب حين تركت غزة، لم تخطئ عندما سلمت بالقدس، فخرجت مسودة عيناك ذو وسامة وبهاء، ترغب في حضنك كل النساء. فإلى متى تغض الطرف تكتبها لترمي المسودة خارج هذا الغباء. لك جلباب عرقل خطاك، وعمامة أثقلت رأسك. غير ثوبك أسرع ليكون لك بقاء. تأخرت كثيرا. تقدم لا تتراجع، وسيم أنت تحبك كل نساء العالم لكحل عينيك وسمرة شفتيك حبيبي، ويرغب كل العالم في لذة دمك. لا تتدفق، أصمت، عيناك قارورة حبر أسود، ولأنك ورقة من الطين تحقق. عربي أنت تخليت عن بغداد والأندلس، وحين تبلل بدمك هذا الطين ضيعت فلسطين. محبتي وتحياتي. شكرا.